الشجة لا تكون إلا في الوجه والرأس خاصة، فلو جرحت في يدك نقول هذا جرح، في رجلك هذا جرح، لكن إن كان هذا في الوجه نقول هذه شجة، إذا كان هذا في الرأس نقول هذه شجة.